الأسرة هي نواة المجتمع، والحفاظ عليها هي مسؤولية اجتماعية وأخلاقية. ولأن الطلاق من أهم المخاطر اللي بتهدد استقرار الأسرة، كان لازم نتكلم ونفهم أسبابه، وتحديدا من الناحية الطبية. واحنا عارفين إن أسباب الطلاق كتير، لكن من بين أكتر الأسباب دي أهمية وأوسعها انتشار هو الضعف الجنسي. الدراسات أثبتت إن المرأة لما بتوصل للنشوة الجنسية بيكون الجزء المرتبط بالخوف والقلق في المخ خامل، ويكاد يتوقف عن العمل، وده أكبر دليل على إحساسها بالأمان والدفء. مش بس كده، الدراسات كمان أثبتت إن العلاقة الحميمية الجيدة بتأثر على جزء معين في المخ مسؤول عن الشعور بالحب وإفراز الدوبامين. والدوبامين هو واحد من الهرمونات المسؤول عن الشعور بالسعادة والرضا عن النفس. خلينا متفقين إن مشكلة الضعف الجنسي مش قاصرة على مجتمعنا بس، هي منتشرة في جميع أنحاء العالم على امتداده وتوسعه، زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. خليكم معانا. في مقال اتنشر في جريدة الأهرام أشار إلى ارتفاع معدل الطلاق في مصر بمعدل يومي يوصل ل 250 حالة طلاق، وآلاف القضايا السنوية في محكمة الأسرة. لكن الغريب إن 55% من حالات الخلع في المحاكم المصرية كان بسبب العجز الجنسي. عالميا في مقال اتنشر على موقع سايكولوجي توداي بين ارتفاع نسبة الطلاق العالمية من 2.2 لكل 1000 حالة زواج سنة 1970 إلى 5.5 لكل 1000 حالة سنة 2008. ولإدراك أهمية الحياة الجنسية ودورها في حدوث المشاكل الزوجية أو الانفصال ما بين الزوجين، قام علماء في مدينة سننداج بإيران بعمل دراسة على 400 امرأة طلبوا الطلاق من خلال القضاء. الدراسة تضمنت أسئلة للنساء، وتبينت من إجابتهم أن درجة الرضاء الجنسي للنساء بتأثر على الحياة الزوجية ومشاكلها المختلفة اللي قد تصل إلى الانفصال. الحياة الجنسية هي جزء مهم من حياة كل شخص ووسيلته السهلة للاستمتاع والنشوة. علشان كده الضعف الجنسي هو عبارة عن خلل أو غياب للاستجابة الجنسية الفسيولوجية أو السيكولوجية الطبيعية، أو تعريف تاني أبسط وهو أي صعوبة أو خلل بيواجه الشخص في أي مرحلة من المراحل الثلاثة اللي بيمر بيها الشخص أثناء ممارسة الجنس. قسم العلماء الضعف الجنسي حسب وقت حدوثه خلال عملية الاستجابة الجنسية. أولهم خلل في الرغبة الجنسية أو ما يعرف بالليبيدو. تاني حاجة خلل في الإثارة أو ما يعرف بالأراوزل اللي بيتضمن ضعف الانتصاب بأسبابه المختلفة. ثالث حاجة خلل في النشوة الجنسية أو ما يعرف بالأورجازم، وده اللي بيندرج تحتيه سرعة القذف أو تأخر القذف، أو غياب النشوة الجنسية أو ما يسمى بالأن أورجازم. الحديث عن الضعف الجنسي وأسبابه مش وليد اللحظة، لكنه محل اهتمام ودراسة من سنين. سنة 1999 قام العالم إدوارد لومان بعمل دراسة عرضية أو ما يعرف بكروس سيكشنال ستادي. كان الهدف منها معرفة معدل انتشار الضعف الجنسي بين مجموعات مجتمعية مختلفة عن طريق استبيان بيملاه الشخص وبيجاوب فيه على أسئلة معينة. الدراسة تضمنت 1749 سيدة و1410 رجل، تراوحت أعمارهم ما بين 18 سنة و59 سنة. أما عن نتائج الدراسة فكانت كالآتي. الدراسة بينت بعد تحليل إجابات المشاركين أن الضعف الجنسي شائع ما بين الرجالة بنسبة 31% وبين السيدات بنسبة 43%. الدراسة برضو ربطت ما بين الضعف الجنسي وعوامل ديموغرافية تانية ممكن يبقى ليها دور في المرض، زي السن ودرجة التحصيل العلمي. ولو رحنا لقارة آسيا وتحديدا في الهند، هنلاقي دراسة اتنشرت في شهر يونيو سنة 2020. الدراسة كانت بتهدف إلى معرفة وقياس الرغبة الجنسية والوظيفة الجنسية ما بين المتزوجين في مدينة معينة في الهند. تضمنت الدراسة 54 رجل، وبتحليل إجاباتهم كانت النتائج كالآتي: 98% من المشاركين تبين أن الرغبة الجنسية عندهم متوسطة، و58% منهم كان عنده مشاكل في القذف، و50% كان عنده مشاكل في الانتصاب. الدراسة ربطت ما بين السن والوظيفة الجنسية، ولقوا أن كل ما زاد السن كل ما تأثرت الوظيفة الجنسية. فلو ركزنا على معدل انتشار ضعف الانتصاب والرغبة الجنسية، هنلاقي دراسة اتنشرت نتائجها في جورنال اوف سيكشوال ميديسين سنة 2012، وكانت بتهدف لمعرفة مدى انتشار ضعف الانتصاب والرغبة الجنسية في الرجال ذوي الأعمار المتوسطة والكبيرة في استراليا. الدراسة تمت على 1195 رجل تم اختيارهم بشكل عشوائي، واعتمدت على مقياس أو استبيان علمي لضعف الانتصاب يعرف باسم International Index of Erectile Function أو IIEF5، واستبيان آخر عن الرغبة الجنسية يعرف باسم Sexual Desire Inventory 2. الدراسة وضحت أن معدل انتشار ضعف الانتصاب ما بين المشاركين كان تقريبا 18%، أما معدل انتشار نقص الرغبة الجنسية فكان 67%. الدراسة برضو وضحت أن عوامل كتير بترتبط بدرجة خطورة ضعف الانتصاب، زي التقدم في السن ونسبة الدهون في منطقة البطن وغياب الشريك المنتظم في العلاقة الجنسية. حاجات تانية زي عدم ممارسة الرياضة واستخدام الكحوليات ومرض الضغط بيرتبطوا بضعف الانتصاب المتوسط الدرجة أو ما يعرف بالمايلد ديجري اوف إريكتايل ديسفانكشن. أما نقص الرغبة الجنسية فكان مرتبط أكتر بالقلق والتوتر والأرق وعدم ممارسة الرياضة. في عام 2011 دراسة تانية اتنشرت كانت بتهدف لمعرفة معدل انتشار ضعف الانتصاب بين مستخدمي الإنترنت في الشرق الأوسط. الدراسة اعتمدت على استبيان معروف باسم The Global Online Sexuality Survey، بيجاوب فيه المشترك على عدد من الأسئلة بيتحدد على أساسها إذا كان بيعاني من ضعف الانتصاب ولا لا. الاستبيان كمله 804 شخص، وكانت نتيجته كالآتي: أول حاجة
معدل انتشار ضعف الانتصاب كان 45%، وكان مرتبط بعوامل متعددة زي مرض السكري وارتفاع ضغط الدم والاكتئاب وغيرها. تاني حاجة استخدام أقراص الفياجرا أو ما يشابهها كان ليه نتائج ضعيفة في حالات نقص الرغبة الجنسية. بالنسبة لمعدلات انتشار الضعف الجنسي في مصر، سنة 2003 نشرت دراسة كان هدفها معرفة معدل انتشار ضعف الانتصاب والأسباب المرتبطة به. الدراسة اتعملت في مدينة الإسماعيلية. الدراسة تضمنت 805 رجل بمتوسط عمر كان 43 سنة ونص. أما عن النتائج فكانت كالآتي: أولا، معدل القيام بالعلاقة الزوجية كان مرتين أسبوعيا، والمعدل ده اختلف حسب السن. فمثلا في العشرينات كان المعدل 2.7 في الأسبوع، أما في الستينات فكان المعدل مرة كل أسبوعين. ثانيا، معدل انتشار ضعف الانتصاب ما بين المشاركين كان 23.5%، منهم 10% ضعف متوسط و13.5% عجز كامل. الدراسة وضحت أيضا أن ضعف الانتصاب كان مرتبط أكثر بالأماكن الأقل تحضرا ومستوى المعيشة المنخفض والتدخين وأمراض القلب وارتفاع ضغط الدم وأمراض الكلى وغيرها. في إحصائية تانية كان حوالي 52% من الرجال من 40 إلى 70 سنة بيعانوا من درجات مختلفة من الضعف الجنسي. دراسة تانية في أمريكا بينت أن 10 مليون أمريكي بيعانوا من الضعف الجنسي. شفنا مع بعض في خلال الحلقة دراسات من كل أنحاء العالم كلها بتؤكد وجود الضعف الجنسي، وأن وجوده حقيقة مسلم به. إذن هو مرض زي أي مرض، مهم نعرف أسبابه ونحاول نعالجه. الخوف والقلق والتعامل مع المرض ده وكأنه وصمة عار أو شيء يدعو للخجل مش هيحل المشكلة، بل بالعكس هيكبر المشكلة ويزودها. من حق أي زوجين إنهم يعيشوا مع بعض حياة جنسية سعيدة وممتعة. لو عندك مشكلة في حياتك الجنسية لازم تفكر في خطوات سريعة لحلها، وإحنا دورنا كأطباء إن إحنا نقدم لك العلاج المناسب لحالتك، واللي هتكون نتيجته في النهاية مرضية جدا للطرفين. خلونا في المرة الجاية نتكلم عن أسباب المشكلة وطرق علاجها. تابعونا.